أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفجر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ارجعي إلى ارجعي إلى ربك إلى ربك إلى ربك راضية مرضية راضية مرضية راضية مرضية ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي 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 في عبادي في عبادي في عبادي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي وادخلي جنتي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.